في الفيديو ده هتكلم عن العناصر المكونة للهايبر ليدجر فابريك واللي مهم اننا نفهمها عشان نقدر نستخدم الهايبر ليدجر فابريك بطريقة صحيحة. اول حاجة هتكلم عنها هي الاسيتس. الاسيت ده هو definition لاي حاجة ممكن participants يعملوا exchange ليها على بيزنس نتورك. ولاننا بنتكلم عن بيزنس، الاسيتس دي بالضرورة بتبقى ليها قيمة بالنسبة للبيزنس، مثلا ممكن تكون مواد غذائية، سيارات او عملات. وهي كاسيتس ممكن تكون ملموسة زي العقارات والمعدات مثلا، او غير ملموسة زي العقود والمؤلفات الموسيقية. الاسيتس اللي على البيزنس نتورك بيحصل عليها ترانزاكشنز باستخدام تشين كود. قدرة الهايبر ليدجر فابريك على عمل تراكنج للتشينجز اللي بتحصل على الاسيتس دي بيدي قيمة كبيرة له في استخداماته في البيزنس. باستخدام الهايبر ليدجر فابريك احنا بنعمل ديفينيشن للاسيتس في صورة key value pairs، والتغييرات اللي بتحصل على الستيت بتاعه الاسيتس دي بيتم تمثيلها على شكل تغيير في الفاليوز، والتغييرات دي اللي بتبقى ترانزاكشنز اللي ستورد على الليدجر. ولو اتكلمنا بصوره تكنيكال، الاسيتس بتبقى ستورد في صوره جيسون فورم او باينري فورم. الجيسون فورم بيكون بوبيلر لما بنتكلم عن ريبريزنتيشن لفيزيكال اسيت مثلا ونوصفه بمجموعه اتريبيوتس، في حين ان الباينري فورم ممكن يكون مناسب لتمثيل digitized assets زي مثلا electronic documents، صور مثلا وهكذا. الهايبر ليدجر فابريك بيدينا حريه الديفينيشن او الريبريزنتيشن للاسيت في اي فورم من الاثنين اللي انا قلتهم او كومباينيشن ما بينهم. في الفيديو اللي قبل ده انا اتكلمت عن التشين كود، وهو واحد من عناصر الهايبر ليدجر فابريك. التشين كود هو اللي بيعمل اوبريشنز على الاسيتس، سواء كرييشن للاسيتس او ترانزاكشنز اللي بتتم عليها بعد كده. هو ببساطة implementation للبيزنس لوجيك اللي بيضمن ان البيزنس رولز لقراية وتعديل الكي فاليو بيرز اللي بتحصل على الورلد ستيت داتابيز بتتنفذ. انا هتكلم كمان شوية عن الورلد ستيت داتابيز لما اتكلم عن العنصر الثاني للهايبر ليدجر فابريك موديل واللي هو الليدجر. التشين كود بيبقى راننج على اللي بنسميهم endorsing peers المسؤولين عن تنفيذ ترانزاكشنز لكن بدون الكتابة على الليدجر. والاوتكم بيبقى في صوره كي فاليو ابديتس، والابديتس دي اللي هي اللي بيحصل لها اوردرنج وكوميتنج على الكوميتمنت بيرز المسؤوله عن كتابه التشينجز دي على الليدجر. ده هيتضح لما اتكلم عن الترانزاكشن فلو كمان شويه. دلوقتي خليني اتكلم عن الليدجر. الليدجر هو الاليمنت اللي بيتكتب فيه الستيت ترانزيشنز اللي بتحصل على الاسيتس في الهايبر ليدجر فابريك. والستيت ترانزيشنز دي بتحصل كنتيجه انفوكيشن للتشين كود بسبيسيفيك ترانزاكشنز من بارتيسيبانتس على البيزنس نتورك. الليدجر اللي بنتكلم عنها فيها 2 كومبوننتس. الكومبوننت الاولى هي التشين، وهي اللي بيتخزن فيها السيكونس اوف ريكوردز او سيكونس اوف تشينجز بطريقه immutable او غير قابله للتعديل. والريكوردز دي بتبقى متخزنه في صوره بلوكس، ومن هنا جه الاسم بلوك تشين. الكومبوننت الثانيه هي الورلد ستيت داتابيز او الستيت داتابيز زي ما ذكرتها قبل كده، ودي مسؤوله عن تخزين الستيت الحاليه للبلوك تشين. يبقى كده الليدجر بتحتفظ بالكرنت ستيت للاسيتس في الستيت داتابيز، وبتشيل الهيستوري للترانزاكشنز اللي حصلت على الاسيت ده في التشين. في الفيديو اللي فات انا كنت اتكلمت عن الشانلز، ومن المهم ان احنا نعرف ان الليدجر بتبقى تبع شانل معينه، وكل التغييرات او الابديتس اللي بتحصل على الليدجر دي بتبقى محصوره في الممبرز المنضمين للشانل دي. الليدجر بتدينا امكانيه ان احنا نقدر نعمل كويريز عليها باستخدام يونيك كيز، كومبوزيت كيز او رينجز. والكويريز دي نقدر نعملها على الكرنت ستيت من الستيت داتابيز او الهيستوري من التشين. الليدجر مع ترانزاكشنز بتشيل معلومات عن الترانزاكشنز دي، ازاي حصل لها سايننج، اوردرنج، فاليديشن وكوميتمنت. بالاضافه الى كده الليدجر بيبقى فيها كونفيجريشن بلوك فيه الديفينيشن للبوليسيز والاكسس كنترول ليستس اللي الهايبر ليدجر فابريك من خلالها بيتاكد انها بتتحقق لما بيحصل اي انفوكيشن للتشين كود. عنصر تاني من العناصر المهمه في الهايبر ليدجر فابريك موديل هو الشانلز اللي انا اتكلمت عنها في الفيديو اللي قبل ده، واتكلمت عن ان الشانلز هي الميكانيزم اللي بنضمن من خلاله الايزوليشن ما بين الديفرنت جروبس او ممبرز اوف البيزنس نتورك، بحيث الممبرز اللي على الشانل يقدروا يعملوا ترانزاكشنز بينهم وبين بعض من غير ما يشوفها باقي الممبرز على البيزنس نتورك اللي مش منضمين للشانل دي. الهايبر ليدجر فابريك بيمكننا من اننا نستخدم ممبرشيب سيرفيس بروفايدر للشانل، واللي من خلاله نقدر نستخدم الكريبتو ماتيريالز اللي فيها سيرتيفيكتس بنستخدمها في تامين الكتابه والقرايه على الليدجر. عنصر تاني مهم من ناحيه السكيورتي في الهايبر ليدجر فابريك موديل وهو security and membership services. وطالما بنتكلم عن permission business network يبقى كل البارتيسيبانتس يبقى ليهم ايدنتيتي بتاعتهم والمتمثله في public key infrastructure artifacts بتبقى generated وترتبط بالاورجنايزيشنز والنتورك كومبوننتس والاند يوزرز والابلكيشنز اللي بتعمل انفوكيشن للتشين كود ده.
بالطريقه دي هايبر ليدجر فابريك بيدي كنترول على ازاي ترانزاكشنز والداتا بيحصل لهم اكسسنج على البيزنس نتورك. اخر عنصر من الهايبر ليدجر فابريك موديل هو الكونسنسس. الكونسنسس هو الالجوريثم او البروسيس اللي بيستخدمها هايبر ليدجر فابريك قبل ما يقرر ايه اللي يتكتب على الليدجر. عشان اوضح الكونسنسس بيحصل ازاي على الهايبر ليدجر فابريك انا هاخد ترانزاكشن فلو لواحد من الترانزاكشنز اللي بتحصل. انا عندي في الترانزاكشن فلو في كلاينت ابلكيشن بيعمل انفوكيشن للتشين كود الديبلويد على بعض الممبرز. الترانزاكشن فلو بيمشي كالاتي: 1. الكلاينت ابلكيشن بيبعت ترانزاكشن بروبوزال معين للاندورسنج بيرز بتوع التشين كود الديبلويد على شانل معينه في البيزنس نتورك طبقا للاندورسمنت بوليسي اللي اتحددت لما التشين كود ده حصل له انستنشيشن على الشانل دي. 2. كل واحد من الاندورسنج بيرز دول بيعمل اكسكيوشن للترانزاكشن بروبوزال لكن بدون ما يعمل تعديل على الليدجر. 3. الاندورسنج بيرز بيبعتوا الريسبونسز على البروبوز ترانزاكشنز للكلاينت ابلكيشن اللي عمل انفوكيشن في الخطوه الاولى. 4. الكلاينت ابلكيشن بياخد الريسبونسز ويبعتها للاوردرنج سيرفيس. 5. الاوردرنج سيرفيس بيجمع الترانزاكشنز اللي بتجيله سواء جات له من الكلاينت ابلكيشن ده او كلاينت ابلكيشنز تانيين ويعمل اوردرنج ويقرر شكل البلوك اللي محتاج يحصل له كوميتمنت شكله ايه ويبعت البلوك ده للكوميتنج بيرز. 6. كل كوميتنج بير بيستقبل شكل البلوك ده وبيعمل له فاليديشن طبقا للتشين كود اندورسمنت بوليسي وبعدها بيعمل كوميتمنت على الليدجر. 7. الكوميتنج بيرز بيبعتوا نوتيفيكيشنز للابلكيشنز الريجسترد على النوتيفيكيشنز الخاصه بالترانزاكشن سكسس او فيلير او كمان لما بلوك جديد بيحصل له كرييشن على الليدجر. هي دي الستبس السبعه اللي بتحصل مع كل ترانزاكشنز على بزنس نتورك ابتداء من البروبوزل لحد الكوميتمنت والنوتيفيكيشن، وده بيلخص طريقه الكونسنسس اللي بتيجي مع الهايبر ليدجر فابريك. في الفيديو ده انا اتكلمت على 6 عناصر مختلفه للهايبر ليدجر فابريك موديل كانوا assets, chain code, ledger, channels, security و consensus.